بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا رب يا رب يا رب يا رب يا مالك يا مالك يا مالك يا مالك أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. يا رب يا رب يا رب يا مالك يا مالك يا مالك يا مالك رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. يا رب يا رب يا رب يا رب يا مالك يا مالك يا مالك يا مالك رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. يا رب يا رب يا رب يا رب يا مالك يا مالك يا مالك يا مالك رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. رب انصرني على القوم المفسدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا رب يا رب يا رب يا مالك يا مالك يا مالك يا مالك رب أعوذ بك من همزات الشيطان وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. يا رب يا رب يا رب يا مالك يا مالك يا مالك يا مالك رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. رب إني مغلوب فانتصر. يا رب يا رب يا رب يا رب يا مالك يا مالك يا مالك يا مالك